السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الآن سوف أقوم بعمل الجزء السابع من المشروع الثالث، ألا وهو Understanding HVAC Piping Tag. إحنا نحتاج نعمل تاجز على كل البايبنج سيستم اللي عندنا. بما فيها الكولينج تاور. نروح لأنوتيت ونختار تاج باي كاتيجوري. هنا نأشر، نخلي الشارع على ليدر ونختار طبعا يا vertical أو حنختار horizontal. لو تيجي هنا على الكولينج تاور حيبين لك إنه هذا كولينج تاور، وهنا على البايب حيبين لك إنه هذا البايب قطره 100 مليمتر، وهذا كمان. لكن حنشيل علامة الصح على الليدر عشان تطلع بالطريقة هذه. طبعا الكولينج تاور اوريدي مطلع لك إنه هذا كولينج تاور. طبعا هنا حنسمي بس البايبس، حنسمي البايبز بالطريقة هذه. الآن نحتاج نعمل نبغى نعرف البايب هذه شو هو، هذا البايب شو هو. نعمل موديفاي عشان نلغي الأوردر، ونعمل edit family. هنا بعد ما اخترت edit family جاني السايز. نحدد عليها الطريقة هذه. بعدين نروح ل edit label، راح تطلع لي هذه اللي هو ال edit label. راح ندور على system name نضيفها. هي تيجي بالطريقة هذه system name. رايحين نعدلها ونسميها CWX. نضغط OK، تطلع سايز CWX. الآن ما نعمل لها لود انتو بروجكت، نحملها على نفس المشروع ونعمل لها override. الآن بين معايا كل بايب ايش قدامه. هنا هذا البايب 100 مليمتر، هنا 100. طبعا هنا CWR اللي هو حق الكوندنسر واتر سبلاي. وهنا ملي 100 مليمتر واتر اللي هو الريتيرن. وبكده يكون انتهينا من البايب سايزنج، وشكرا لكم.